تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد. معكم الاخ رضا من قناة عالم الرياضه، قناتنا وقناتكم كاملين. الخوت ديالي، اليوم شاهدنا المباراة في الدوري الانجليزي الممتاز اللي جمعت ما بين مانشستر سيتي وايفرتون، وانتهت المباراة في الشوط الاول ب2-0. نجم المباراة غوندوغان وهالاند. وفي الشوط الثاني شاهدنا ضربه حره من دون غوندوغان نجم نادي مانشستر سيتي، ماركا واحد ال coup franc خوتي ماشي عاديه، ميسي ديال مانشستر سيتي. الخوت، يوم الاربعاء غادي تكون حسم مباراة في نصف النهائي ما بين مانشستر سيتي ونادي ريال مدريد، وغادي تكون مباراة قوية للانديين الاسبان والانجليز، مانشستر سيتي وريال مدريد. الخوت، مباراة الذهاب انتهت 1-1 في سانتياغو برنابيو. مباراة الإياب غادي تلعب يوم الأربعاء في الاتحاد، وغادي يكون اختبار صعب لريال مدريد وأيضا كذلك لمانشستر سيتي. خوتي، واش أنشيلوتي قادر أن يفوز على غوارديولا بحال الموسم اللي فات، أو الغوارديولا سيفوز على ريال مدريد وغادي يحقق واحد الحلم ديالو، غادي يفوز على ريال مدريد؟ خوت، بلبلوها في التعاليق، بغيتكم تعطيوني رايكم، وشكرا لكم جزيلا. كان معكم الاخ رضا من قناة عالم الرياضه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.